طيب بصراحة كده أنا ما كنتش عايز أتكلم في موضوع إمام عاشور خالص، ولا مشكلته مع الأهلي، ولا الأزمة بتاعته، ولا الغرامة اللي اتعملت له الكبيرة، ولا غلطه في حق كابتن النادي الأهلي محمد الشناوي المحترم، ولا غلطه في كابتن محمد رمضان، ولا والإجراء والحاجات اللي حصلت والناس كلها عارفاها، والبوستات والسهر والفرح. وأنا مش عايز أتكلم في الكلام ده كله، أنا كل ده ما يعنينيش خالص. اللي يعنيني حاجة واحدة بس، إن كابتن إمام عاشور قريت بوست اللي هو كان كاتب فيه الاعتذار بتاعه. على عينه وراسي كل اللي قاله، وانه بيعتذر للاهلي والكابتن النادي الاهلي والكابتن محمد رمضان والزمايله والكلام ده كله تمام. ولكن ليه بتلقح على نادي الزمالك يعني؟ ايه مال نادي الزمالك ومال موضوعك ومال مشكلتك واللي شفته في الاهلي وما بيحصلش بره والزمالك؟ انت مالك ومال الزمالك؟ يعني ما تركز في الملعب. يعني انا مش عايز اتكلم حتى على علاقتك مع كابتن شوبير، لما انت رحت وقلت له انا كنت عايز اروح الزمالك وانا زملكاوي وكنت عايز اروح الزمالك، ولما الزمالك ما خلص اتجهت رحت الاهلي. لا يا حبيبي، ده بيضرك. يا امام انت عقليه زيرو. انت راجل عندك امكانيات لعيب كويس جدا. انت لو ركزت في الملعب بس مع الاهلي انت هتبقى حاجه تانية خالص. يعني انت لو ركزت في ملعب بس، ملعب كوره بس، انت هتبقى في حته تانية. وبعدين يا امام انت ما لعبتش ماتشين ثلاثه متتاليين مع الاهلي بمستوى ثابت. يعني ما لعبتش ماتشين ثلاثه كويسين مع الاهلي. وده راجع ليه؟ لو فكرت كويس هتلاقي ان ده راجع ان انت مش مركز. انت راجل مركز بره الملعب، مركز في الكيد، ان انت تكيد في النادي الزمالك، او ان انت عايز تعطف جمهور الاهلي، تطلع تغني بعد الماتش. ودي مش يعني انا شايف ان ده انت يعني تمييز، تمثيل. يعني انت راجل مش مركز. انت يا امام لو ركزت في الملعب يا امام هتبقى حاجه تانية خالص، لان انت لعيب عندك امكانيات كويسه. سيبك من ان انا زملكاوي وان انا، لكن الامكانيات او لعيب كويس بنقول عليه دايما كويس، لكن للاسف انت عقليتك هتوديك في داهيه. يعني مش معقوله بعد اما الناس وحصل المشكله الكبيره دي والكلام ده تروح تاني يوم تسهر في فرح يعني انت بتستفز الناس. يعني انت عايز تمشي ولا انت بتستفز الناس، ولا انت شايف ان مفيش حد غيرك، ولا انت؟ فانا مش عارف بصراحه. فركز في الملعب. والله نصيحتي ليك والله يعني ككوره، ركز في الملعب بس. ركز عشان ترجع منتخب مصر، عشان تاخد بطولات مع النادي الاهلي، عشان يبقى ليك اسمك وليك دورك. لكن مش بالخناق ولا بالمشاكل ولا بان انا ما اعرفش ايه واعمل مشاكل مع مدير الكوره واتخانق مع كابتن الفرقه. مش ده اللي هيخليك لعيب كويس. الملعب بس والكوره بس هي اللي تخليه لعيب كويس. والاهلي، جمهور الاهلي مش هيخش عليه الكلام. يعني جمهور الاهلي مش هيدخل عليه اصل التمييز وان انت تخش لي ممكن يمشي معاك يوم يومين ثلاثه سنه سنتين، لكن ملوش كبير. ملوش كبير وملوش عزيز. جمهور الاهلي بالذات ملوش عزيز. ياما ناس اعظم منك بكتير، امكانيات وكوره واخلاق وكل حاجه، وبطلوا كوره. بص والله انا رايي نصيحه ليك والله العظيم بجد. يعني انا شايف ان انت انسى الزمالك خالص. يعني انسى نادي الزمالك وما تحطوش في دماغك، وركز بس في الملعب مع الاهلي. هو انت هتتغير خالص وهتبقى في حته تانية. يعني شيل من دماغك نادي الزمالك، شيل في دماغك جمهور نادي الزمالك، سيبك من التحفيلات وسيبك من السوشيال ميديا، سيبك من ده كله. ركز في الكوره بس. يعني انا بصراحه انا مستخسر موهبتك. يعني انا شايف ان انت موهبه كبيره جدا. انا مش شايفك ان انت مع الاهلي لحد دلوقتي جايب 60 50% من مستواك مع نادي الزمالك حقيقي. يعني كل اللي كنت بتعمله في الزمالك بقى، من شوتنج على الجون، من امكانيات، من روح، من قوه، من كل حاجه، انا مش شايف اي حتى 50% من مستواك ده. فانسى نادي الزمالك خالص. نادي الزمالك انت مش هترجع نادي الزمالك تاني خلاص. يعني فكره سيبك من الناس اللي بتقول لك ان امام بيعمل كل ده وهيرجع الزمالك. انت مش هينفع نادي الزمالك تاني، ونادي الزمالك مش جمهور الزمالك مش هيتقبلك خلاص. يعني حتى لو انت مش ماشي من نادي الزمالك، بس جمهور الزمالك مش هيتقبلك لان انت عملت حاجات كتير. خلاص يعني بينت قله اصل مثلا، بينت باحتفالاتك قدام الزمالك، بالكلام اللي انت عمال ترميه، بالتلقيح، باللي انت عمال تعمله دلوقتي ده بالعكس ده بيخسرك. انت خسرت جمهور الزمالك. انت لو مشيت بالطريقه دي انت هتخسر الاهلي، فانت خسرت اهلي وزمالك وهتبقى في طي النسيان خلاص، محدش هيفتكرك تاني. فدي نصيحتي ليك، ان انت تركز وانسى نادي الزمالك خالص.